مساء الخير. في معلومة كذا صغيرة بخصوص انك لو اشتريت ارض او حبيت تشتري ارض او عقار او ايا كان، وحبيت تعرف تاريخ هذه الارض وطبوغرافيتها، فيفضل انك تخش على جوجل ايرث من الكمبيوتر، وتجي تحدد هنا مثلا نقاط الموقع بالضبط. بعد ما يحدد لك تخش على زي الساعة هنا، تمام، ويطلع لك الشريط هذا في الزاوية هنا، يعطيك التاريخ الأرض. طبعا أنت تحرك من هنا، يعني تروح هنا يعطيك التاريخ 1/11/2014، هذا موقع الأرض، تمام. وتضغط من الزاوية هذه تبدأ تتنقل بين التواريخ، يعطيك إياه السنوات، تشوف متى بدأ البنيان، من يعني مثلا طبيعة الأرض خلال مثلا 15 سنوات تقريبا. فهنا لو حبينا مثلا أعطاني أقصى تاريخ تقريبا 7/4 أو 4/7/2005 تقريبا، وبعدها تتنقل السنوات. شوف التغير الجذري في الأرض. واضح إنها كان هنا مناطق تجمع مياه. بدأ يتخطط المخطط مثلا 2013، بدأت المباني في 2014، وهكذا تستعرض جميع التفاصيل اللي بتفيدك في الأرض. طبعا في 2017 لاحظنا هنا أنه كان فيه تجمعات مياه، شفت هذه. طبعا هذا الشيء مهم جدا، يعني أنك تعرف طبيعة الأرض وتعرف التفاصيل المنطقة اللي أنت حتشتري فيها أو حتسكن فيها. وشكرا.